هلا مرة ثانية. اليوم احنا بتقسيم. طبعا قلت لكم انا دائما ابدي ال vlog من نص الحدث، ما اعرف ليش، بس انه بالبيت ماكو شيء يلهم، ماكو شيء يسوي واهس اصلا. فاليوم شنو حتى الجو انه حلو، يوم مغيم على شمس بس بارد والهواء بارد يقص قص. تمام، هذا المكان طبعا مليان عرب، اكيد انتم كلكم تعرفوه تحبوه، يعني اكيد كل من جاء على تركيا جاء على المكان. okay، فخلينا اليوم راح اشوفكم اياها تقسيم يعني حذافيرها، احاول ان اشوفكم اياها بحذافيرها. كلش ازدحام اليوم. ها البارحة كان المناسبة مال الانقلاب، مسوين احتفالات ما ادري شنو هناك، فكلش كلش كلش هوسه، مليانة سواح مليانة عرب. okay يلا خلينا نشوف المنطقة. هاي هسه احنا وصلنا على برج غلطة، برج غلطة طبعا مشهور بكل اسطنبول، كل تقريبا كل اسطنبول تقدر تشوفه. okay خليني اشوفكم اياه، نسيت هذا. اوه okay، طبعا هنا تقدر هم تصعد اللي فوق، ما ادري تاخذ سرة مال اوادم شيء مرتب، يعني تنتظر لك شيء نص ساعة تقريبا ساعة بالسرة، بعدين تصعد اللي فوق تشوف جول اسطنبول، هاي تسوي على اوروبا كلها تشوفها. تمام، هسه من كم مقطع منه، مو فوق مو راح اصعد فوق. okay، وهم صار ها منطقة تقسيم يعني. يلا خليني اصوركم اياها. طبعا اريد اقول لكم شيء انه تقسيم كل شيء فيها، يعني تقدرون تلقون كل شيء فيها، من الملابس للبضاعه كل شيء تتونسون ونسه حلوة حلوة يعني. التقسيم بالنسبة لي احلى مكان باسطنبول كلها، هي صح ما فيها شيء بس شارع سوق مثل ما تشوفون، بس ونسه انه روش والعالم والرايحين جايين اي شيء تتونس. تعرفوا المنطقة كلها سواح، انه يعني اكثر الناس غربه مو اتراك، فانه ونسه انه بالعالم ماشي يعني، عرفت شلون؟ فانصحكم حيل حيل انه تجون هنا. okay يلا نشوف الباقي. طبعا هسه فتنا على المول بنص، فتنا على المول بنص تقسيم. okay، اللي واني اصلا اموت من المولات، بس يعني اهلي وياي فهم يحبون المسواك، تدرون انتم، واني اتخبر من المسواك، اتخبر يعني. يا اهالي افتهموا خاطر الله، اذا وياكم شباب ولد تمام، يعني الشباب مو بنات، انه لا تفوتون على مول وتشحنوهم ساعتين، ترى والله العظيم نتخبر نموت من هالسالفه احنا. okay فيلا خلينا نشوف شو تتفضل، يعني تقريبا صار لنا ساعة، يعني 3 ساعات ان شاء الله، 4 ساعات، 7 ساعات تتفضل ان شاء الله. okay يلا خلينا نشوف. طلعنا بعد ساعتين، طلعنا طبعا هسه دا اتنفس يعني، بس شنو التعب ما احكي، بس ينفجر. okay هسه نروح ناكل وبعدين نرجع على البيت، كافي خلص الشحن مالتنا يعني. okay خلينا نشوف. طبعا الجو هنا اليوم صار 4 فصول، يعني طلعنا حارة وشمس، بعدين صارت غيم، بعدين مطرت، هسه هو مثل ما تشوفون، بعدين. قبل شوي هم طلعت الشمس وهم حرت وغيم، وراها هسه هم هواء، يعني واحد يشيل بس ما يعرف جديات. اشوفكم الاحتفالات مال ذكرى الانقلاب اليوم، هي اليوم البارحة، هي البارحة كانت، بس اليوم راح اشوفكم هذا الاحتفالات. ايش بيكم؟ خوش. وشوف الاعلام والدنيا والهوسه مالتهم كلش حلو. يلا. الله يحفظهم يا رب. احنا شاركنا بالاحتفالات، شرينا علم رفرفنا وياهم وغنينا الاغنية الوطنية مالتهم، لان ما حافظها بس يجي على حلوقهم. okay، وهسه رايحين على البيت. هاي هنا انتهى vlog اليوم، ان شاء الله قضينا كل التقسيم، الملخص مالته انه رحنا على تقسيم، رحنا على السوق، السوق الشكشك، كلكم انصحكم تجون عليه طبعا. كل شيء تريدون يعني هدايا ما هدايا السوالف كلها تقدرون تلقوها هنا. فاذا تجي على تركيا فلازم لازم لازم تمر بالسوق، ما اقدر امشي من الازدحام. okay، لازم تمر بهالسوق حتى تاخذ هدايا، تاخذ الروح الملابس همين هالسوالف هاي. المهم من الاخير يعني هسه تسوون اشتراك جوا وال like والتعليق لا تنسونا به. okay، واذا عجبكم الفيديو تريدون شاركوا على. okay يلا bye bye.